ايوا اجي تشوفوا معايا هاد العشبه هادي اللي بزاف ديال منكم كيسولوا عليها. هذه هي العشبه ولا البذور اللوتوس، بذور اللوتوس ديالها. هي البذور اللوتوس. هاد البذور هادو راه مزيانين بزاف ديال الامراض اللي كتكون عند الانسان. هاد بذور اللوتوس هادي راه معروفة، كاينه في كولومبيا وكاينه في اسيا وكاينه في الهند وكاينه في الصين. هاد البذور هادو اللي كتشوفوهم بحال هكا الشكل ديالهم راه كيكون دائري، في واحد الثقيبه في الوسط، اللون ديالها كيكون ابيض وتيكون واحد المدوره اللي هي على شكل دائري، وتيكونوا فيها هاد البذور هادو تستخرج منهم. هذا هو اللوتوس. هذا راه كيستعملوه الاسيويين حتى في الحلويات، وكيستعملوه حتى في الغذاء ديالهم، بحال مثلا شلاضه كيستعملوه في الطياب. هاد بذور اللوتوس هادو راه مزيانين بزاف ديال الامراض. هاد بذور اللوتوس كتحتوي على بزاف ديال المواد، من ضمنها انها فيها السعرات الحرارية، فيها الدهون، وفيها المعادن، فيها الاملاح، فيها الكربوهيدرات، وفيها البروتين، فيها الفوسفور، وفيها الحديد، فيها المغنيسيوم، فيها البوتاسيوم، وفيها الفوسفور، وفيها الحديد، وفيها الزنك، وفيها الفيتامين بي 6، وفيها الفيتامين ا. كاين اللي كيسميه بذور اللوتوس، وكاين اللي كيسميه مخانه، وكاين اللي كيسميه مارتيلو. يعني هاد الاسماء كيعيطوا عليه بثلاثة. هذا مكمل غذائي للنساء، مكمل غذائي للنساء بعد الولادة، ومزيان الناس اللي عندهم داك التقرح، داك اللي كيتسمى بمرض هربس، اللي كيكون تشققات ديال يعني الفم والتشققات ديال الجهاز التناسلي. يعني هذا راه كيستعملوه لسلس البول وكثر التبول واللي عنده المشاكل في الجهاز التناسلي. وكيتستعمل ايضا الناس اللي بغاو يفقدوا الوزن، يعني بينقصوا الوزن، يعني هذا كيشبع، يعني ملي كيتكال كيتنفخ الكرش، كتحس بالشبع. وكيتستعمل ايضا للتهدئه ديال يعني الناس عندهم التوتر والقلق، يعني مهدئ طبيعي هذا. وكيتستعمل حتى العسر الهضم، واللي عنده الامعاء ما كيكونش داك الامتصاص مزيان، هذا كيليق لذاك المشكل ديال يعني عسر الهضم. المشكل عاوتاني ديال الكبد، يعني اللي عنده التهاب ديال الكبد واللي عنده الدهون في الكبد. وكيتستعمل عاوتاني التنشيط ديال الذاكرة، كيتستعمل التنشيط ديال الذاكرة. وبالنسبة للطريقة ديال الاستعمال ديالو، راه تيتكالوا تقريبا واحد 3 الحبات في النهار بحال هكا، اولا كاين اللي كيشدهم وتيديرهم في الماء يكون سخون طايب مزيان واحد 3 الحبات، وتيخليهم تيطيبوا وتيشربوا. ولكن من الافضل انا كنحب انه تستعملوهم بحال هكا. بسم الله. يعني تقريبا دايرين بحال البلية ديالنا، ما قاسيوها شوية. هادو هما بذور اللوتوس.